أهلا بيكم. زي ما اتكلمنا الفيديو اللي فات احنا اتكلمنا عن ان العلماء قسموا الكائنات الحية الموجودة في حياتنا لقسمين كبار جدا، البروكاريوتس واليوكاريوتس. احنا اتكلمنا في الفيديو اللي فات عن البروكاريوتس وقلنا ان هي كائنات بدائية، مش يعني أولية في تكوينها، بدائية خالص في تكوينها، وهي بتسمى كائنات بدائية النواة. النهارده بقى هنتكلم عن اليوكاريوتس اللي هو القسم الثاني اللي العلماء قسموا للكائنات الحيه. اليوكاريوتس دي كائنات متطوره اكتر شويه، وهي بتسمى كائنات حقيقيه النواه. ليه؟ لان فيها نواه حقيقيه فعلا بكل مكوناتها. احنا طبعا المره اللي فاتت قلنا امثله عن البروكاريوتس، وقلنا ان في العلماء قسموها لقسمين برضو. البروكاريوتس نفسها اتقسموا لبكتيريا واركيا، وقلنا ان يعني اشهر حاجه عندنا معروفه عندنا احنا كناس عاديين ملناش اي علاقه بمجال البيولوجي هي البكتيريا اللي دايما بنتكلم عنها كتير. طيب بالنسبه لليوكاريوتس بقى او الكائنات حقيقيه النواه، دي كائنات بتبقى مكونه من مجموعه من الخلايا. الخليه فيها بيبقى لها غشاء بيحيط بالنواه، عكس طبعا البروكاريوتس في الحته دي. بداخل النواة بقى بيكون في الحمض النووي اللي هي الدي ان ايه بتاع الخليه، مش زي البروكاريوتس. البروكاريوتس لو تفتكروا في الفيديو اللي فات احنا قلنا ان هي بتكون عباره عن حلقه فرديه، ملهاش اي تطور في التكوين، او ملهاش اي شكل معقد، هي مجرد حلقه فرديه من الدي ان ايه. لكن في الكائنات حقيقيه النواه بيكون عباره عن ان الحمض النووي دوت بيكون هو عباره عن دي ان ايه جوه النواه، بيكون في هيئه كروموسوم. آه، طبعا كلنا سمعنا عن الكروموزومات وسمعنا عن الجيناتيك ماتيريال او الماده الوراثيه. يعني دي مصطلحات بتتقال كتير، مش لازم يكون حد متخصص في مجال العلم. طيب في كمان عندنا في مكونات داخل الخلية دي بنسميها مكونات الخلية أو عضيات الخلية زي ما قلنا. بتكون لكل مكون من المكونات ديت غشاء خاص بيها بيحيط بيه، وده تاني فرق يفرقها عن البروكاريوتس. البروكاريوتس زي ما قلنا ما كانش المكونات كل واحد له غشاء لوحده بيحيط بيه وبيكون موجود في مكان داخل الإطار دوت لوحده. لا، كان كل المكونات بتسبح في سائل السيتوبلازم داخل الخلية. ده بعكس اليوكاريتس اللي هي بيكون كل مكون لها غشاء بيحيط بيها، وبيكون لها حدود مختلفة عن المكون التاني. طيب احنا كمان قلنا ان الكائنات اللي هي الكائنات حقيقية النواة دي بتتشابه مع الكائنات بدائية النواة في انها ممكن كمان انها تتكون من عدة خلايا. احنا زي ما قلنا المرة اللي فاتت ان البروكاريوتس معظمها بتتكون من خلية واحدة، لكن في بعضها بيتكون من عدة خلايا. نفس القصة بالنسبة للكائنات البدائية دي، هي العكس بقى، ان معظمها بيتكون من عدة خلايا وفي بعضها بيتكون من خلية واحدة برضو. طبعا كائنات الحقيقية النواة ديت الأمثلة عليها كتيرة جدا ومعروفة في حياتنا، لأن كل الخلايا الراقية المتطورة هي عبارة عن كائنات حقيقية النواة، زي ما هنشوف دلوقتي أمثلة عليها في حياتنا، زي حيوانات، النباتات، كل الحاجات اللي موجودة التركيب أو الاستراكشر بتاع الخلية بتاعها راقي عن البروكاريوت. دي تعتبر كائنات حقيقية النواة. الكائنات حقيقية النواة دي كمان بيميزها عن الكائنات أولية النواة إن لها غشاء بلازمي غير الجدار بتاع الخلية، هو غشاء بلازمي بيبقى إطار جواه السيتوبلازم بتاع الخلية غير الجدار الخلوي بتاع الخلية. كمان بيكون لها الغشاء دوت بيبقى جواه البلازما بقى. البلازما دي هي السيتوبلازم اللي زي السيتوبلازم في البريكاريوتس، بتبقى السائل اللي جوه اسمه البلازما، هو السائل اللي داخل الخلية اللي بيكون فيه كل التراكيب الموجودة في الخلية، واللي ليها وظائف طبعا متعددة. كل تركيب أو كل عضية أو كل مكون بيكون له وظيفة خاصة بيه هو. طيب ايه هي التراكيب بقى اللي موجوده في الخليه بتاعه الايوكاريوتس؟ احنا لما اتكلمنا المره اللي فاتت عن البروكاريوتس قلنا بعض انواع التراكيب الاساسيه يعني في الخليه. قلنا زي الحلقه الفرديه بتاعه الحمض النووي، قلنا زي ان السيتوبلازم بيبقى موجود، قلنا في حاجه اسمها النيوكلويد اللي هو بيبقى فيه بيتم تخزين فيه الماده الوراثيه بتاعه الخليه، بنحفظه ونخزن فيه الماده الوراثيه بتاعه الخليه. في مكونات بقى او اشكال مختلفه للمكونات الخاصه بالايوكاريوت داخل الخليه. طب زي ايه مثلا؟ عندنا حاجه مختلفه زي الكروموسوم. احنا قلنا ان هناك حلقه فرديه من الدي ان ايه، لكن هنا اكثر تطور شويه اسمه الكروموسوم. الكروموسوم دوت بيبقى تركيبه بيتكون من الحمض النووي والبروتين
الحمض النووي والبروتين اللي بيحمل الشفرة الوراثية. طب اسمه إيه بقى التركيب ده على بعضه، الكروموسوم ده اسمه الجينات، الحمض النووي اللي مع البروتين ده بيسمى الجينات. عندنا في حاجة كمان مهمة جدًا، جدًا، جدًا في الخلايا الeukaryote اللي هي حقيقية النواة، اللي هي الميتوكوندريا، ودي برضه أكيد ناس كتير سمعت عنها. الميتوكوندريا ديّة حتى في الفترة الأخيرة ناس كتير بتتكلم عن الميتوكوندريا، لإن هي من التركيبة الموجودة داخل الخلية، واللي هي بتعتبر حاجة أساسية جدًا في الخلية، وبتسمى بيت القوة أو مركز الطاقة في الخلية. وهنقول طبعًا ليه هي مركز الطاقة في الخلية، أو ليه هي بتسمى بيت القوة في الخلية. هنقول إن شاء الله في فيديوهات قادمة إزاي بتشتغل والوظيفة بتاعتها، وإيه سبب تسميتها بالشكل ده، علشان الطاقة اللي هي بتكوّنها الخلية بتعملها إزاي وبتستمدها منين الخلية. دي هنتكلم عنها بالتفصيل في حلقة لوحدها إن شاء الله. طيب، في حاجة كمان في خلايا الكائنات الحقيقية النواة ديّة، إن هي منقسمة بقى لقسمين حسب نوع الخلية، مش منقسمة لفئتين، لأ هي منقسمة لنوعين من الأنواع الخلايا. في عندنا خلايا نباتية وفي عندنا خلايا حيوانية. الخلايا النباتية بتفرق كتير عن الخلايا الحيوانية في تركيبها. طيب ليه الفرق ده حاصل ده؟ لإن الخلايا النباتية في تركيبها بتحتوي على بعض المكونات أو التراكيب اللي هي داخل الخلية بتناسب طبيعة وظيفة النبات، أو وظيفة الخلايا ديّة جوّه النبات، طريقة حياة النبات، طريقة تغذيته، عمليات البناء الضوئي اللي بيعملها، طريقة تعرُّضه للشمس وإن هو ياخد المَيّة والغذا من التربة. بعكس طبعًا الخلايا الحيوانية اللي بتكون لها تراكيب مختلفة تمامًا بتتناسب مع وظيفتها، وطريقة حصول الغذاء من الخلية، وطريقة معيشة الكائن نفسه اللي بيتكوّن من الخلايا الحيوانية، وبيئته ودرجة الحرارة اللي هو عايش فيها، وطريقة توليد الطاقة داخل الخلية بتكون عاملة إزاي. الخلايا الحيوانية نفسها لها أنواع وأشكال أصلًا متعددة. ليه بقى؟ لإن الخلايا الحيوانية دي ممكن تكون خلايا عصبية، ممكن تكون خلايا في الجهاز الهضمي، ممكن تكون خلايا الدم، ودي بتختلف في وظيفتها وفي شكلها وفي المكونات اللي داخلها. كل خلية من الخلايا ديّة بتختلف حسب وظيفتها، أو حسب المكان اللي هي متواجدة فيه داخل الجسم أو داخل الكائن دوّة. دي معلومات مبسطة جدًا عن الeukaryotes أو الكائنات اللي هي حقيقية النواة. تقريبًا يعني لخّصنا أهم النُقط اللي بتميّز الكائنات اللي هي حقيقية النواة ديّة، وإن شاء الله الفيديو الجاي نحاول بقى إن إحنا نتكلم عن الفروقات اللي ما بين الخلايا النباتية والخلايا الحيوانية، علشان ده بيكون عالم مختلف اللي هو عالم النبات، وده عالم مختلف خالص اللي هو عالم الحيوان، باختلاف كل الوظائف، باختلاف كل التراكيب الموجودة في الخلية. أشوفكم على خير إن شاء الله.